السلام عليكم، اهلا وسهلا متتبعي منصة خدم لي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الذي سنقدم فيه او نعيد شرح منصة خدم لي، شنو هي الخدمة ديالها والخدمات ديالها. او بالنسبة للمنصة، هي منصة فيها جميع الخدمات اللي يمكن يحتاجها اي واحد، فيها الحرفيين، الصناعية، ال plombier، المهم حرفيين بصفة عامة، رجال التوصيل اللي في مختلف مناطق المغرب، الشقق المفروشة في مختلف مناطق المغرب، وكالات السيارات، وكالة الأسفار، الخدمات المصغرة، كذلك المتاجر إلى غير الوثائق إلى غير ذلك. يعني تقريبا يعني واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية حتى 9 ديال الخدمات أو 10 ديال الخدمات كاينين في منصة خدم لي. بالنسبة كان عندنا الحرفيين، ندخلوا أولا الحرفيين في الشريط السفلي هنا. هنا كتدخل اللي بغيتي تشوف الحرفي، كتدخل على تصفح الحرفيين، الطلبات المستعجله، امراة لامراه، هادو كلهم داخلين في الحرفيين. الشقق المفروشه، اللي عنده شقه مفروشه ممكن انه يحطها في ال site، في المنصة بطريقة سهله. سيارات الكراء كذلك نفس الشيء، هنا كتختار السيارات اللي هما هادو او الوكالات. الأسفار، وكالة الأسفار، ممكن أي وكالة تحط البرامج ديالها اللي عندها، سواء الحج، العمرة، الأسفار، الرحلات إلى غير ذلك. الوثائق اللي كيحتاجها أي مواطن، اللي هي هذه، أنا تبان لكم هنا، عندنا نموذج استقالة، نموذج وكالة، نموذج، يعني نماذج الوثائق اللي كيحتاجها أي واحد. عندنا كذلك هنا المتاجر، هنا ممكن تضيف المتجر ديالك بسهولة، متجر الصداقة مثلا، كتدخل كتلقى فيه يعني المنتجات اللي حاطين هنا. ثم التوصيل، livreur، كذلك هنا كتدخل كتلقى les livreurs اللي كاينين هنا يعني في المغرب كامل، وكتختار المدينة اللي بغيتي والجهة. هنا الخدمات، خدمات هما هادو، الخدمات المصغرة، هكا ممكن تضيف الخدمات ديالك. اذا منصة خدم لي هي منصتك الذكية لجميع الخدمات في مكان واحد. كما تشوف ديال الصفحة الرئيسية ديال المنصة، هنا كتدخل كتختار انواع الخدمات، هنا كدير هكا كتختار اللي بغيتي. اذا منصة متكاملة. بالنسبة للتسجيل، فهو التسجيل بالمجان، ما عليك سوى انك تضغط على غادي ندخل. كيفاش غتلقاو المنصة؟ غادي نمشيو لجوجل، جوجل كنديرو هكا، كنكتبو منصة خدم لي، كدير بحث كطلع بحال هكا هاد الايقونه بالخاء، راه مشروحه حتى في اليوتيوب كما كتشوفوا هنا. هادو هما هادو. كتدخل هنا كتلقى منصة، كتضغط عليها كتديك مباشرة لهاد الصفحة هادي. بالنسبة للتطبيق، راه كيطلع لك هاد ال message اللي الفوق هنا، تحميل تطبيق خدم لي، كتكليكي عليه او كتمشي وكدير تحميل على التطبيق. وكتدخل من التطبيق ديالك من الهاتف بحال هكا كما عندي انا هنا، هو هذا هكا، كتدخل من التطبيق مباشرة. بالنسبة للمنصة، يعني السمعة ديالها في محركات البحث، فغادي نديرو مثلا موقع الحرفيين بالمغرب كما كتشوفوا، ممكن تكتبوا حتى نتوما عندكم. هنا كتبان لك المنصة، منصة ديال خدم لي هي الأولى كتبان في جوجل. نديرو مثلا أفضل منصة للحرفيين في المغرب، حتى في الذكاء الاصطناعي كتبان هي الأولى كما تشوفوا هنا. أفضل منصة للحرفيين في المغرب حاليا هي خدم لي، وثم باقي يعني المرتبة الأولى هي خدم لي كما كتشوفوا هنا. ثم في النتائج ديال جوجل هي كما كتشوفوها، يعني كتحت المرتبة الأولى. ندير مثلا الحرفيين. في الدار البيضاء، اللي هي المدينة الكبرى عندنا في المغرب. أفضل الحرفيين في الدار البيضاء. هنا كذلك الذكاء الاصطناعي، شوف هذا حرف الخاء هنا، للعثور أفضل الحرفي في الدار البيضاء يجب البحث في منصات الحرف الإلكترونية المتخصصة مثل خدم لي، كيطلع هو الأول. هنا كتلقى عاود المنصة هي الأولى هنا، أفضل الحرفيين في الدار البيضاء، كتكليكي عليها كتلقى أفضل الحرفيين في الدار البيضاء. ها هما هادو، ممكن تتواصلوا معاهم. بالنسبة للتواصل فهو سهل جدا. هنا تدخل مثلا لهذا يونس القصيبي، كتدخل كتلقى المعطيات ديالو، متخصص في الجبس. هنا ممكن تتواصل معه عبر الهاتف او يحجز الان موعد، كتكليكي عليه كتصيفط ليه، كيوصلو مباشرة في الواتساب عنده، او لا في الواتساب هكا. تبليغ، بلغ عن الحرفي، ممكن ان الحرفي دير له تبليغ. هنا الصور ديال الحرفي يونس، حرفي جباص متخصص في مجال الى غير ذلك. هنا عاود مثلا في نفس ديال الجبس في المدينه، في نفس المدينه كيبانو هنا، بحال عندنا مثال ديال عبد الرحمن المحترف، يوسف، ايوب، الى غير ذلك. هنا بالنسبه للتعاليق ممكن تدخل دير تعليق وتقييم الحرفي. هنا كيقول خصك تسجل باش يمكن لك انك يعني تقييمات موثوقه ومؤكده. هنا كذلك نخرجوا من هنا، غادي نمشيو مباشره، يعني الحرفيين هما هادو خاص ديال الدار البيضاء. نرجعوا لمحرك البحث. كذلك كاين الحمد لله المنصة في كتحت المرتبة الأولى على الصعيد المغربي. هانتوما حنا هما هادو. بالنسبة للطلبات المستعجلة ممكن تضيفها بالضغط على أسفل هنا مستعجل، وكتلقاهم هنا، بحال مثلا تسريب ماء، هكا كتبان في هنا تسريب ماء مستعجل. هنا كدير التفاصيل الزبون، وهنا خص تواصل معنا، خصو يتواصلوا معنا. شكون اللي كيتواصل هنا؟ هم حرفيين ماشي اي واحد. وهذا مادام انه من الرشيديه كيبانوا ليه الحرفيين من نفس المهنه والحرفه. في هذا.